صباح الخير عليكم وصحة رمضانكم، تصوموا ان شاء الله بالصحة والهنا وينعاد علينا كل عام ان شاء الله يصيبنا بخير وصحاح ومهنيين. كيفاش راكم يا الأحباب؟ كيفاش راكم تجوزوا ياماتكم؟ أني وليت ليكم وعلى بالكم باللي انايا شفت باللي تسقسوا عليا بزاف وتقولوا لي وين راكي، وين دخلتي. على بالكم باللي عندي l'atelier والخدمة يعني فيها يعني ماشي سهلة، الورشة يعني ولا l'atelier ولا labo، وزيد عس الخدامين، la gérance et tout، donc الله غالب. وقلت والله غير كي يجي رمضان على بالي نكون congé فيه، ندير لكم كيما نقولوا بخاطركم وندير les recettes، وان شاء الله تبعوني برك هذا الشهر الفاضل تشوفوا les recettes نتاوعنا. عندنا un mélange نتاع كيما نقولوا les recettes traditionnelles. انا je base على le traditionnel. بسم الله، الحاجة الاولى اللي نفوتو نديروها هي البريوش. عندنا des muffins، des brioches sous forme de muffins، ولا كيما نقولوا هذوك يجوا لداخل les moules. هنايا راح نخدمو genre de craquelin. وشنو؟ ماشي un craquelin باللوز. درت الزبده، درت الفارينه ودرت le cacao، قرصة الملح، وراني نطم كلش. يعني هذه c'est une pâte، دوك تشوفوا واش ندير بها. هنايا تجي c'est une pâte sablée ولا تقولوا brisée، يعني راهي مبسه. voilà، نشوفوا هكذايا كي تتلم c'est bon. حكوها حتى يذوب السكر cristallisé. نجوزو هنا la brioche. هنا درت الحليب دافي ودرت la levure ودرت شوية سكر ولا خميره الخبز ودرت هنايا الفارينه، ومن بعد راني ندير le zeste نتاع التشينا، ولا ديروا zeste تاع القارص ولا ديروا la vanille كيما تحبوا. ونديرو هنا البيض. على بالكم هاد la pâte تشبه تاع le pain suisse، le vrai pain suisse، ماشي هذاك اللي نديروه ب la crème pâtissière و les pépites de chocolat، يجي كي لسانات. ومن بعد درت شوية زبدة وعجنتها في ال pétrin، حكمه روحها كيما راكو تشوفوا، جات صفراء من هذيك le zeste تاع التشينا. يعني بريوش كامل نسحروا به. انا وحده نحب البريوش يشد في الكرش وخفيف وبلا عسولات بلا والو. هنا خدمت crème pâtissière بارد في بارد. هنايا نتحي واحد الاخت جابت لي la gousse de vanille من مدغاسكار، وقيله واسمها جوزة ولا كيفاش كاتبه هكذايا في انستغرام. نحييها ونقول لها يكثر خيرك على هذيك la gousse de vanille، راني بديت نستعمل فيها. ومن بعد كي خدمت ديك la pâte pâtissière، هذيك la crème pâtissière plutôt، زدت لها زوج مغارف نتاع la pâte à tartiner، voilà، باش نرجعها goût chocolat. sinon نتوم ديروا الكاكا ولا ديروا طابليطا شيكولا. ومن بعد كي خمرت لي la pâte هذيك، هنا je fais des boules، درتهم واحد 80 غرام والاخرى درتها 40 غرام. voilà، donc واش ندير؟ شديت les moules هذوك نتاع الطمينه، نتوم ديروهم carrés، انا درتهم دورين. حليت la pâte الكحله هذيك، la pâte brisée هذيك، وراني ندير لداخل la pâte هذيك تاع البريوش، هذوك الخبيزات. راكو تشوفوا هنايا c'est un travail minutieux، يعني خدمة شوية صعيبه، mais وسعوا خاطركم. هذا هو الواحد كما يقولوا اللي يحب حاجة بالطبع يصبر لها. راكو تشوفوا راني نديرهم في les moules و déjà بداو ينشقوا parce que ديك الدخلانيه بدات تخمر. ديروا سخنوا ال four، نطيبوهم 15 دقيقة حتى يحمروا هكذا وينشقوا ويطرطقوا. راك تشوفوا يجوا كيما يقولوا un appareil tigré، من الفوق يجوا tigrés هكا يقولوا. ومن بعد نثقبهم بال cure-dent ولا بكاش حاجة ونعمر لهم كرشهم هكذا بهذيك la pâtissière au goût تاع la pâte à tartiner. شوفوا ما شاء الله جا واحد البريوش الداخل une mie filante parce que معجون غير بالبيض وذاك شوية حليب برك، هذا ما كان. نجوزو للطبق الرئيسي، وكما العادة والعوايد روح المائدة تجيب لكم الاطباق التقليديه. انا يعزوا عليا الاطباق التقليديه، ما نحبش هذو الفرامج وهذو هكذا، نحب طبق تقليدي. Bon، فت درت البطاطا تغلي، راكو تعرفوا en robe des champs كيما يقولوا، بحوايجها، ولا قطعوها وفوروها، بصح هكذا خير. هنا راني نوجد الشوربه تاع اليوم بالمقطفه، يعني شوربة كلاسيكية تقليديه، و parce que جابوا لي المقطفه وقلت لهم في رمضان ان شاء الله نديرها لكم. كترخيها واسمها شفيقه، هذه تخدم معايا، يعني كيما نقولوا une employée تاع l'atelier تاعنا، وعندها اختها، خواتاتها كبارات في السن، ناضوا داروها. قلت لها جيبي لي باش في رمضان ندير لكم شوربة مقطفه كيما يحب الخاطر. انا قطعت المعدنو، plutôt حشيش شربه ولا حشيش مقطفه مع الكرافس، الغصان ربطتهم كيما شفتوني بال papier film، والاخرين قطعتهم صغير صغير. وهنا حبيت نوري لكم، عندي واحد 20 يوم، هاي ديك la date، خدمت السمن بالزبده، الزبدة الحره. الحاصل نهار نزيد نخدمو نوريكم، بالك هذه الايامات نزيد نديرو. شوفوا، خير من هذاك تاع برا، هذا بالزبده الحرة درتو. المهم شوفوا، شديت طنيجره ودرت ذاك شوية سمن وشوية زيت باش ما ينحرقش، ودرت هنايا طراف نتاع اللحم للشوربه، دائما نقطعوهم صغير صغير. درت البصل ودرت زوج حبات courgette ولا قرعه ولا سناريه ولا كما يقولوا لها قليلشه، وحبه بطاطا. بكري كانوا يقطعوهم en brunoise، بصح انا اليوم درتها râpée parce que زربت وهذا ما كان. تقدروا ثاني ديروهم هكذاك ومن بعد تميكسوهم، الحاصل كيما تحبوا، يعني الطريقة la même، برك la façon ما يعني كيما يقولوا pour procéder ماشي كيف كيف. même الطوماطيش بكري يديروها في الكسكاس ودمنا، يعني كانت عندي خدمة بزاف. انا برك نوري لكم لي كيما نقولوا la recette على قانيها. درت، راكو تشوفوا، طوماطيش حب، تحب الطوماطيش تاع الحب طايبه، درت لها العكري وشفتوا طوماطيش تاع الباطه، ومن بعد درت لها شوية ما ميكسيتها وراني نواسيها حتى كي تقلات مليح في الاول، وزدت تقليه deuxième باش مرقت وحطيت قرن فلفل، الله الله وديك الريحه. هاي ليكم القطفه تاع خت شفيقه، الله يذكرها على خير، ومن هذا الباب نقول لهم صحة رمضانكم كامل. شوفوا، ما نديرهاش كامل، لا، راح ندير غير واحد الفنيجيل هكذا، على خاطش تزكى هذه، ماشي كيما الفداوش نتاع الشريه. شوفوا كي طاب اللحم وتجمرت، الله الله ديك الشريبه. رميت شوية نتاع الحشاوش، الغصان شتو درناهم ومن بعد نحيتهم، ودوكا درت الاخر ومن بعد طفيت لها باش درت هذيك المقطفه وعاود دوزنتها. الملح انا بانت لي سواسوا، ودرت شوية فلفل كحل وقرفه وغميتها، خليتها يعني تهزل. رحنا لهذيك البطاطا هنايا، دوك نقول لكم واش من الطابق هذا، طابق المبطن، ها نروحوا لتلمسان معروفين به. شوفوا، عندي طريف اللحم، وانا comme كاين اللي ما ياكلش اللحم درت لهم الدجاج بخاطرهم، رمضان كل واحد لازم نديروا له بخاطره. درت شوية سمن ودرت شوية زيت وعود قرفه والبصل وملحت bien sûr، والسمن هذاك نتاعي اللي درته bien sûr. درنا نديرو شوية فلفل كحل والحميصه، انا درت كلش على ضربه. درت le poivre blanc، يعني الفلفل الابيض تانيت، باش ما تجينيش كحلة. وكانوا عندي des pistils تاع هذاك زعفران تاع الصح، نهار رحت للعمرة هذه مده درتهم، ومن بعد تيك شمختو بالماء وحلحلت كلش، هذه هي. وهنا نروحو la viande hachée بالبصل، نديروها كي تاع البوراك، شوية بصل شوية viande hachée، ملح، فلفل كحل وقرفه. يسمى دوك تشوفوا هنايا المريقه، راني نقلي ونعاود، ويعني بالطبع لازم تتقلى الماكله، لازم نعطوا لها كما يقولوا خاطرها باش تجينا الله الله، نخدموها avec cœur، نطيبو avec cœur باش تجينا بالطبع. وهذاك اللحم الحلو كما تعرفوا، ال premier jour انا ندير حبه تشينا هذيك اللي رابيتها في البريوش، شديت قطعتها براج، دوك نقطع نعصرها ونحيها كي نشوف اللحم باللي طاب. انا نقول لكم الصراحه، انا نديرو باللحم، اسمو لحم الحلو. انا ذاك المعاجن اللي راهم يديروا ما يعجبنيش، ما نكذبش عليكم. انا نحب هذاك ريحه اللحم في اللحم الحلو، c'est normal. شوفوا هذيك البطاطا كي ميكسيتها، عبصتها، زدت لها هذيك viande hachée اللي طابت بالبصل، خليتها شي طابت 100%، سما نشفتها bien ودخلها طياب باه نخلطها هنايا مع البطاطا ونديرها في فريجيدير، لازم تبرد. ومن بعد كي طاب لي ذاك اللحم هنا في اللحم الحلو، راني نصوتي du coq à l'âne. درت السكر حجره، انا عيني ميزاني، دوك chaque fois راني ندير لكم. ومن بعد كي تخلو كي طاب هذاك، كيما نقولوا هذاك اللحم تاع اللحم الحلو، درت زدت مرقت وخليت زدت plutôt زدت خليت، درت شوية مزهر plutôt وخليته كما يقولوا يعقد. ومن بعد بديت نرمي التفاح، ومن بعد رميت قبل المشماش باش درت العينه. ندوروا لهادوك العجيجات اللي يجوا مع الطاجين، كما نقولوا المبطن، كي يبردوا. انا جبت السميد، هما يرمدوه في السميد. انا c'est la première fois، ما نكذبش عليكم، c'est la première fois نديرو، و vraiment واحد ال plat خفيف هايل ما شاء الله. Voilà، donc رمتهم في السميد وحطيتهم قريصات قريصات، تحبوا ديروهم صبيعات كيما تحبوا، بصح هذه هي الوصفة التقليديه. ومن بعد نشدو زوج حبيبات بيض، ضربتهم، حطيت الزيت تسخن، لازم يكون الزيت سخونه. ومن بعد نحطهم لداخل هذاك البيض، il vaut mieux تخدموا بيديكم. ومن بعد ستفوهم في المقله، كي يطيبوا على وجه الاولاني قلبوهم يزيدوا يطيبوا على ال deuxième. شوفوا جاو خوخيين الله الله، وذيك المريقه تجمرت بالطبع. وراني نستفهم هنا كي قريب يدن، نستفهم برك يعني باش كيما نقولوا يبقاو سخونين لداخل المريقه في هذاك الطاجين. وزدت زوقتها بشوية تاع القارص وعريف نتاع المعدنوس، وتاكلوه بالصحة ولهنا ما شاء الله. الاطباق نتاوعنا بالطبع بالطبع اسمو المبطن، وهذا المبطن l'algérien، parce que كاين المبطن في تونس وكاين في ليبيا، انا هذا هو تاعنا. درت كسيره، الكسرة هذيك تحبوا la recette، la prochaine fois نعاودها لكم. انا نحبها مصبطه، يعني هي فيها الخميره بصح ما نحبوهاش فيها la mie de pain هذيك ولا، مليح كي تكون هكذا مواسيه ناكلو بها الجواز ولا. واللحم الحلو هاولي كي سقيتو، حطي رمت هذوك التفاحات في les amandes effilées، حمصتهم شوية زبده، وكيما تشوفوا ستفتو ومع اللحمة ماشي وحده. المهم هاي ليكم ديك الشريبه كي عقدت، شفتو هذاك الفنيجين دار لي خير وبركة وعقدها، وجات ذيك الريحة وما تعجنت ما تلكزت ما والو، جات ما شاء الله. شوفوا بالطبع خاثره بهذوك les légumes كي ربيتهم. بكري ما كانش تاويل، كانوا يقطعوا، دوك كاين la râpeuse، كاين كل خير. وليدي دار لنا هنايا شربات ولا une citronnade هكذا باردة ب les glaçons تاع القارص. وهم ليكم الاطباق اللي درنا تاع نهار الاول نتاع رمضان. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله تكونوا مهنيين ومجمولين وكما نقولوا صحاح ولا باس عليكم. تبقاو على خير الى وصفات ما خير. استناوني ان شاء الله غدوه اطباق تقليدية واحدة اخرى. مع الف سلامه.